طوبة بيخلي الصبية كركوبة. من أول يوم 9 و10 يناير الجو في مصر بيكون برد جدا، وده ببساطة لأنه بيكون أول شهر طوبة. وشهر طوبة من الشهور المصرية القبطية، وبيرتبط الفلاح المصري بالشهور المصرية القبطية جدا، وده عشان بيعرف من خلالها مواسم الزراعة والحصاد. وفي عام 1235 قبل الميلاد قسم الفراعنة السنة إلى مواسم، وده كان بأمر من بطليموس الثالث. وارتبط بقى التقويم القبطي بالزراعة والحصاد عند المصريين عشان هو الأدق بالنسبة للفلاحين. الفلاح المصري بقى بقسم شهر طوبة 3 أقسام، وده بالنسبة لحالة الطقس. ال10 أيام الأولى بسميها طوبة عشان الجو فيها بيكون شديد البرودة. ال10 أيام التانيين بقى بسميها طبطب عشان الجو بيكون بيطبطب يعني بيرتعش. أما ال10 أيام الأخيرة بسميها طباطب، وده عشان تقلب الجو والمطر. واشتهر شهر طوبة في الأمثال الشعبية بعدة أمثال، أشهرها طوبة بيخلي الصبية كركوبة، أو طوبة بيخلي الشابة كركوبة، وده في إشارة واضحة إن شهر طوبة بيكون دايما شديد البرودة.